المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فها نحن نلتقي بكم في إذاعتنا المدرسية لهذا اليوم بعنوان الريادة المدرسية. نبدأ إذاعتنا بخير الكلام مع تلاوة عطرة من آيات الذكر الحكيم تتلوها علينا الطالبة ليلى محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية، ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه، سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب. والآن مع الحديث الشريف والطالبة لما محمد. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يبتغي فيه علما سلك الله به طريقا لرجل. والآن مع الدعاء والطالبة ملك أحمد حنفي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم إنا نسألك أن تجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم. اللهم ارزقنا من العمل ما يرضيك يا جواد يا كريم. الريادة المدرسية تعني أن نكون قدوة لغيرنا في السلوك والانضباط. الرائد هو من يبدأ بالفعل الصحيح ويحافظ على النظام ويشجع زملائه على الجد والاجتهاد. فلنكن جميعا رمادا في مدرستنا، نلتزم بالاحترام ونساعد بعضنا البعض ونحافظ على نظافتها المدرسية لأنها بيتنا الثاني. ما هي آداب التعامل مع المعلم؟ أن نظهر لهم اهتمام وأن لا نرفع أصواتنا فوق صوتهم. ماذا عن آداب الفصل؟ أن نحافظ على هدوء الفصل ونرفع ولا نرفع يدنا قبل الكلام. وكيف نحترم المدرسة؟ بالحفاظ على نظافتها وعدم الكتابة على الجدران وألا إتلاف المقاعد. والآن مع مسرحية المشاغبين. مش سامعين حاجة يا تيتا. صباح الخير يا بنات. النهارده هنتكلم عن أهمية الوقت الحاسم، وإن كل دقيقة بنضيعها هي مهمة بالنسبة لنا. وانتوا بتضحكوا على ايه؟ والشرح بالنسبة لكم مضحك قوي كده؟ وانتوا الوقت عندكم مش مهم؟ بعتذر من حضرتك جدا. الهزار ليه وقته. الهزار ليه وقته. الهزار ما ينفعش تهزروا أثناء. هو الوقت مش مهم بالنسبة لكم كده؟ يا بنات الوقت مهم بالنسبة لنا، ده غير اللي احنا بنحتاجه في حياتنا. يا بنات الأستاذة عندها حق. يا بنات الأستاذة عندها حق. احنا دايما بنقول عايزين نكون من ناجحين ومتميزات. النجاح مش بيجي بالدرجات العالية، النجاح بيجي باحترام المكان اللي بنتعلم فيه. الطالبة الرائدة مش اللي بتتكلم كتير. الطالبة الرائدة مش اللي بتتكلم كتير، لكن اللي بتكون عندها حكمة في كلامها ودايما بتساعد غيرها.
وهكذا نصل خليت العالم حكالك علشان الخوف يخاف منك، خليت المحنة كأنها لعبة بتلعبها. يا أسد واقف بشجاعتك، اديتني زرس بشطارتك، الدنيا بحالها بتاعتك والعالم رهن إشارتك. الأمل انت اللي كتبته والتعب انت اللي تعبته، وفرضت عليه سيطرتك وفرضت عليه سيطرتك. انتهى الإنجاز وانت اللي بنتعلم منه، انت الإنجاز اللي باسمه الناس بيغنوا، انت اللي مغفر ولا همك صغرت همومي قصاد همك، انت اللي مخلي الناس تهدأ وعلى تعبها. خليت العالم حكى عنك علشان الخوف يخاف منك، خليت المحنة كأنها لعبة بتلعبها. يا أسد واقف بشجاعتك، اديتني زرس بشطارتك، الدنيا بحالها بتاعتك والعالم رهن إشارتك. الأمل انت اللي كتبته والتعب انت اللي تعبته، وفرضت عليه سيطرتك وفرضت عليه سيطرتك. انتهى الإنجاز انت الأستاذ وانت اللي بنتعلم منه. السلام عليكم. النهارده ان شاء الله ده اول اذاعه اولى رابع اللي هي مسابقه الرائدات، فخلوا بالكم ان كل فصل هيبقى فيه بقى مسابقه كده، وهنختار احسن فصل واحسن اذاعه ان شاء الله. وهكذا نصل لختام اذاعتنا المدرسيه لهذا اليوم. نسال الله ان يوفقنا في جميعا بالعلم والعمل والرياده. وحكمة اليوم تقول: من جد وجد ومن زرع حصد. كانت معكم الطالبة ملك محمود، فصل أولى رابع، تحت إشراف ميس بسمة أحمد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.